من أرسلته به، وبحق كل مؤمن مدحته فيه، وبحقك عليهم، فلا أحد أعرف بحقك منك. بك يا الله، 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 بك يا الله. بمحمد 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 صلى الله عليه وآله. بعلي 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 عليه السلام. بفاطمة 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 عليها السلام. بالحسن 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 عليه السلام. بالحسين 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 عليه السلام. بعلي بن الحسين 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 عليهم السلام. بمحمد بن علي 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 عليهم السلام. بجعفر بن محمد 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 عليهم السلام. بموسى بن جعفر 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 عليهم السلام. بعلي بن موسى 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 بعلي بن موسى
موسى بعلي بن موسى بعلي بن موسى بعلي بن موسى عليهما السلام بمحمد بن علي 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 عليهما السلام بعلي بن محمد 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 عليهما السلام بالحسن بن علي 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 عليهم السلام بالحجة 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 عليه السلام وعجل الله تعالى فرجه الشريف. اللهم عجل لوليك الفرج سهل له المخرج أوسع له المنهج اجعلنا من جنوده وأنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. اللهم احفظه من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله ومن فوقه ومن تحته وامدد له في عمره وزين الأرض بطول بقائه. اللهم اجعلنا له ولا تجعلنا عليه. اللهم ارحمنا رحمة لا تعذبنا بعدها أبدا في الدنيا والآخرة. اللهم ارزقنا من كل خير أحاط به علمك وأعذنا من كل شر أحاط به علمك. اللهم اختم لنا بخير حتى لا تضرنا الذنوب ونجنا من النار وادخلنا الجنة. اجعلنا في الفردوس الأعلى مع محمد وآل محمد صلوات الله عليهم. لا تفرق بيننا وبينهم طرفة عين أبدا في الدنيا والآخرة. اللهم ارحم المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات. اللهم اقض حوائجهم جميعا. اللهم اقض حوائج إخواني وأخواتي الحاضرين والحاضرات. اقض لهم كل حاجة لك فيها رضا ولهم فيها صلاح وزدهم من فضلك يا رب العالمين. سلوا حوائجكم فإنها تقضى إن شاء الله.
اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين.